يا أهلا بيكم حلقة جديدة من يلا حياة مع أيمن آدم. قبل ما نتكلم في موضوع حلقة النهاردة خلينا أحكي لكم قصة بسيطة كده. سنة 2019 كنت مسافر فيتنام ونزلت سويسرا عشان أغير طيارة، بعدها طيارة تانية تاخدني توصلني لفيتنام. فوأنا في المطار المفروض إن أنا باخد حاجة اسمها الشاتل ترين، حاجة ظريفة كده بتطلع بيك فوق المطار وتنزل الناحية التانية عند البوابات اللي فيها الطيارة اللي منتظراني. فوأنا في القطر أو في الshuttle train كنت باحاول آخد selfie لنفسي، كنت فرحان أوي، فكان قدّامي على طول في واحد من العمال بتوع المطار، راجل كان ظريف وسألني حابب إذا كنت أنا حابب إن هو يساعدني و ياخد صورة ليّا وأنا في المطار، فالراجل كان كُلّه ذوق أوي، وفعلًا خَد لي صورة والتانية، وبعدها بيقول لي شكرًا وراجل قمة الذوق والأخلاق، ولكن كل الموقف الكويس اللي هو عمله معايا حسيت بإحساس مش ظريف خالص، لأن الراجل كل الbody language بتاعه كانت بتقول عكس تصرفاته، نظرته ليّا، ضحكته الصفرا ما حسستنيش إن هو الراجل حابب يساعدني أكتر ما حسستني إن هو مفروض عليه إن هو يساعدني، فحتى وهو بيقول لي thank you sir حسيت إن هو منافق أوي، مع إن الراجل كان ذوق أوي، وهو ده موضوع حلقة النهارده الbody language. استنوني بعد الفاصل وحلقة جديدة من يالّا حياة مع أيمن آدم. يا أهلًا بيكم حلقة جديدة من يالّا حياة مع أيمن آدم. حلقة النهارده هي الجزء الأول من الدورة المصغّرة اللي أنا باقدّمها لكل الناس اللي مهتمة بالتواصل وعايزة تحسّن من مهارات التواصل الخاصة بيها، عشان تحسّن من طريقة التعامل بتاعها وطريقة التواصل اللي بتتعامل بيها مع العُملا، مع الناس اللي حواليها المحيطين بيها، سواء الأصدقاء أو العيلة أو أي حد بتتعامل معاه في حياتها اليومية. خلّينا نبتدي مثال على مهارات التواصل، وهي تجربة كان عملها دكتور ألبرت مهربيان، وده راجل أمريكي من أصل إيراني، كان عامل التجربة دي في الستينات وكان بيقارن بيها ما بين تأثير التواصل اللفظي مقارنة بالتواصل الغير لفظي أو الverbal communication versus الnon verbal communication. فهو كان ادى تسجيلات لكلمة ربما أو maybe لمجموعة من الناس وخلاهم يخمنوا معنى الكلمة دي، يا ترى هي قصدها إيجابي أو قصدها سلبي أو قصدها neutral، يعني إيه تأثيرها عليهم لمّا يسمعوا التسجيل، مقارنةً بمجموعة تانية من اللي عمل عليهم التجربة كان ادّاهم صور لأشخاص بيعبّروا فيها عن الكلمة، وخلّاهم برضه يخمّنوا معنى الكلمة، يا ترى هي ليها معنى إيجابي أو ليها معنى سلبي أو ليها معنى neutral، يعني لا إيجابي ولا سلبي. فاكتشف إن الناس اللي خمّنت معنى الكلمة صح من الصور أكبر بنسبة 25% من الناس اللي خمّنت معنى الكلمة صح من خلال التسجيلات، وكان نسبة النجاح كانت 2 ل3، اللي هي نسبة زي ما قُلنا 75% لنسبة 25% مقارنةً بالnon verbal communication. فبالتالي ده يورّينا قد إيه تأثير الnon verbal communication أو التواصل الغير لفظي على الناس، يعني ممكن حد أنت توصّل له رسالة من غير ما تقول أي كلمة، وده توصل له الرسالة بنسبة أكبر من أي كلام أنت هتقوله. وأغلب الدراسات اللي اتعملت حوالين الموضوع ده بما فيهم دراسة أو التجربة بتاعة دكتور مهربيان بتقول إن التواصل الغير لفظي أو الnon verbal communication ليه تأثير بنسبة 93% على المستقبل أو الreceiver اللي أنت بتوصّل له الرسالة مقارنةً ب7% بس. ده تأثير التواصل اللفظي أو الverbal communication. فبالتالي يورّيك قد إيه إن الnon verbal communication أو التواصل الغير لفظي اللي أنت بتوصّله للشخص اللي أنت بتتعامل معاه مهم جدًا، وليه تأثير أكبر بكتير من التواصل اللفظي أو الكلام اللي أنت ممكن تكون بتقوله.
فبالتالي الحلقة النهارده مهمة، والحلقة النهارده هتفيد كل الناس وهيبقى ليها تأثير، وممكن تغيّر من أسلوب تعاملك وكمان قدرتك على التأثير على الأشخاص اللي قدامك سواء في عملك أو في حياتك اليومية. فخلينا نبتدي بمهارات النون فيربال كوميونيكيشن والجزء الأول من الدورة المصغرة من الكوميونيكيشن سايكل. فأول مهارة من النون فيربال كوميونيكيشن أو التواصل الغير لفظي رقم واحد الفوكال تون أو النغمة الصوتية، معنى آخر نبرة صوتك ليها تأثير مهمة جدًا، وكمان المعنى اللي أنت بتوصّل بيه الرسالة عن طريق نبرة صوتك أو نغمة صوتك مهمة جدًا، فأنت ممكن تكون نغمة صوتك عالية عشان توصّل للي قدّامك إن أنت جاد في الموضوع ده، أو إن أنت مش راضي عن الموضوع ده، أو العكس صحيح إن أنت نغمة صوتك تكون هادية، ناعمة، تتكلم بطريقة رقيقة شوية، فده بيوضّح نوع أو بيبيّن نوع من الحميمية، نوع من العطف، ونوع من الإعجاب كمان بالشخص اللي قدّامك أو إعجاب بالكلام اللي هو بيقوله. فخلّينا نقول مثال، أنت ممكن تكون بتتكلم مع رئيسك في الشغل وبتطلب بتتكلم معاه في أي موضوع عادي وبعديها غيّرت الموضوع، فبتطلب من رئيسك في العمل أجازة، فتلاقيه بيقول لك ماشي، موافق. فأنت لاحظت إن نغمة صوته اتغيّرت من نغمة الصوت اللي هو كان بيتكلم فيها معاك من دقيقة لنغمة تانية أعلى شوية، حادة، وكمان فيها نوع من الجدية. ده لو أنت هتستشف منه رسالة حتى لو هو كان قال لك إن هو موافق، ولكن هو مش راضي عن موضوع الأجازة دي. أنا وافقت ولكن أنا مش عاجبني طلبك، بس أنا اضطريت إن أنا أوافق. فده ممكن أنت من غير ما هو يقول لك إن هو مش راضي، أنت تعرف المغزى من الكلام عن طريق نبرة الصوت أو نغمة الصوت. والعكس صحيح، إن أنت لو عايز توصّل لحد رسالة، حتى لو الرسالة الكلام اللي أنت بتقوله غير الكلام اللي أنت عايز تقوله، فممكن توصّل ده عن طريق نغمة الصوت زي المثال اللي أنا قُلته. فدي المهارة رقم 1 أو الخاصية رقم 1 من خصائص الnon verbal communication اللي أنت تخلّي بالك منها وتحاول تشتغل عليها وأنت بتتعامل مع اللي قدّامك، أو تحاول تستشف منها لو أنت المستقبل وحد بيتكلم معاك، تحاول تستشف من نغمة صوته أو من نبرة صوته هو يقصد إيه بالضبط بالكلام اللي هو بيقوله لك. يا ترى هو راضي عن اللي أنت قُلته له؟ يا ترى هو بيوصّل لك رسالة جدية؟ يا ترى في نوع حميمية من الكلام بتاعه، فبالتالي أنت في موقف كويس مع الشخص اللي قدّامك، والّا الشخص اللي قدّامك مستاء منّك مش قادر يقول كده ولكن نغمة صوته أو نبرة صوته بتقول له كده. فدي المهارة رقم 1. المهارة رقم 2 ودي ظريفة جدًا وناس كتيرة جدًا ه تفكّر فيها وممكن يفكّرها بمواقف هم شافوها قبل كده، خصوصًا لو أنت شغّال في بيئة عمل فيها اجتماعات كتيرة، فيها لقاءات رسمية مع مديرك ومع زملائك في العمل، فبالتالي النقطة دي هتبقى مهمة جدًا. المهارة رقم 2 في الnon verbal communication هو موضوع الfidgeting اللي هو التململ لو هنتكلم أو هنقولها بالعربي. فده مثلًا لو حد دايمًا بيهرش في دماغه، حد بياكل في ضوافره، أو على طول دايمًا بيهز في ركبته، أو بيلمس شفايفه، أو بيلمس في وشه، أو بيتململ طول ما هو قاعد. التعبير ده الnon verbal communication ده هو involuntary أو حاجة من اللاوعي الخاصة بالبني آدم، يعني هو ممكن نَفْسه ما يكونش واعي إن هو بيعمل كده أو بيعمل كده، أو قاعد بياكل في ضوافره في الاجتماع. ولكن التفسير العلمي أو التفسير النفسي للfidgeting أو التململ إن هو ده نوع من الإزاحة الداخلية لقلق أو ملل داخلي. فبالتالي لو أنت في اجتماع، لو أنت اللي بتتكلم وشايف أكتر من حد بيعمل موضوع الfidgeting ده أو التململ، بياكل في ضوافره، قاعد
بيهرش في دماغه. فبالتالي أنت تقدر تستشف من الكلام ده اللي حاصل أو من الnon verbal communication اللي حاصل قدّامك إن الناس مش مبسوطة بالموضوع اللي أنت بتقوله، أو الناس ابتدت تحس بملل من الموضوع اللي أنت بتقوله، أو الناس مش مستسيغة الكلام اللي أنت بتقوله. فبالتالي ده يدّيك إشارة إن أنت تبتدي تغيّر الموضوع بتاعك، أو تبتدي تسرد الموضوع اللي أنت عايز تتكلم فيه بطريقة مختلفة، بحيث إن أنت تبتدي تجيب أو تشد انتباه اللي حاضرين معاك، أو اللي أنت بتحاول تتواصل معاهم وتوصّل لهم الرسالة. فدي المهارة رقم 2، ودي نقطة مهمة جدًا. لو أنت لقيتها في نَفْسك، لو أنت لقيت إن أنت قاعد في اجتماع والاجتماع ده بيتكلم فيه رئيس مجلس الإدارة، وأنت بتعمل كده أو بتعمل كده أو بتهز في ركبتك، حاول تتحكم في الموضوع ده وتوقّفه تمامًا، لإن أنت ببساطة بتقول لأكبر مدير في الشركة أنا حاسس بالملل وأنت بتتكلم. وصدّقني دي مش حاجة ظريفة، ودي مش رسالة كويسة تحب توصّلها للمدير اللي ممكن يرقّيك في يوم من الأيام، أو لا قدّر الله ممكن يرفدك في يوم من الأيام. فدي المهارة رقم 2 الfidgeting والتململ. المهارة رقم 3 من مهارات الnon verbal communication هي الfacial expressions، تعبيرات الوجه. عمرك مرّة كنت بتتكلم مع حد ومرّة واحدة راح قال لك: "هو أنت زعلان ليه؟" "أنا مش زعلان." "هو أنت متضايق ليه؟" "أنا مش متضايق." بس وشّك بيقول لي إن أنت متضايق، لكن أنا فعلًا مش متضايق. هو ده اللي إحنا بنتكلم عليه بالضبط، تعبيرات الوجه. تعبيرات الوجه من نوع الverbal communication القوي جدًا، وممكن يوصّل رسالة قوية جدًا، خصوصًا للأشخاص اللي يعرفوك من قريب، أو الأشخاص المهتمين بأمرك، لإن هم متعودين على تعبيرات وشّك، وكمان تعبيرات وجهك بالنسبة لهم بتوصّل لهم رسايل قوية طول الوقت. فبالتالي هم قاريين تقريبًا كل تعبيرات وشّك أكتر ما أنت قاريها أو تعرفها عن نفسك. فبالتالي لو أنت في مكان عايز توصّل رسالة إن أنت مهتم، إن أنت متحمّس، خلّي دايمًا تعبيرات وشّك توصّل الموضوع ده، توصّل حتّة الحماس، توصّل موضوع الاهتمام. إن أنت تعبيرات وشّك دايمًا تكون تعبيرات open، يكون في ابتسامة، يكون عينيك باصّة في eye contact، إن أنت ملامحك واضح عليها إن أنت مهتم، إن أنت كل حركة وشّك وكل تعبيرات وشّك باصّة للي قدّامك، م في eye contact معاك، عينيك مفتوحة، إن أنت باصص قدّامك، إن أنت دايمًا في تعبير بالاهتمام، مش أنت باصص في كل حتّة، أو ملامحك مقفولة، إن أنت مكشّر أو باصص تحت أو باصص في أي اتجاه، ما فيش eye contact. فتعبيرات الوجه مهمة جدًا، ودي مهارة ممكن توصّل بيها رسايل سلبية أو رسايل إيجابية جدًا للي قدّامك. وزي ما قُلت لو أنت قدّامك المدير في اجتماع، وأنت تعبيرات وشّك بتقول إن أنت مش مهتم، إن أنت حاسس بالملل، إن أنت عينيك مقفولة، إن أنت وشّك مقفول، إن أنت مكشّر، فهتوصّل رسايل كلّها سلبية، هتوصّل رسايل إن أنت آمم، مش عاجبك الكلام. ممكن أنت فعلًا تكون مهتم بالكلام، بس ملامح وشّك بتوصّل رسايل غلط طول الوقت. إزاي تشتغل على ده؟ إن أنت ممكن تُقف قدّام المراية، تبتدي تشوف تعبيرات وشّك، تبتدي تتحكّم فيها، إن أنت تعرف تقرا تعبيرات وشّك في اللي قدّامك، إن أنت تشوف اللي قدّامك هو لمّا أنت بتوصّل لهم تعبيرات وشّك دي، إيه رَد الفعل بتاعهم. ودي هنتكلّم فيها في نقطة تانية، ولكن إن أنت ممكن تشتغل على تعبيرات وشّك، إن أنت تكون قاري تعبيرات وشّك كويس، بتبُص في المراية عارف وأنت مبسوط شكلك عامل إزاي، عارف وأنت فرحان شكلك عامل إزاي، وأنت زعلان عامل إزاي. لو أنت في حاجة مأثّرة عليك نفسيًا بتظهر إن أنت غضبان، أو بتظهر إن أنت حاسس بالملل أو التململ اللي إحنا قُلنا اتكلّمنا فيها في النقط اللي فاتت. فبالتالي تعبيرات وشّك مهمة جدًا، تعبيرات الوجه نقطة أساسية جدًا في الnon verbal communication، ولازم تشتغل عليها لإن هي بتوصّل رسايل قوية جدًا، وهو ده مرايتك. ممكن في أجزاء تانية من جسمك هنتكلم عليها ليها علاقة بالnon verbal communication، ولكن ده المراية. افتكر دايمًا إن ده هو اللي بيوصّل أقوى رسالة في الnon verbal communication. فالنقطة رقم 3 والمهمة جدًا ولازم تشتغل عليها، وكل ما اتحكمت فيها كل ما زادت الquality أو جودة الnon verbal communication الخاصة بيك، نقطة
تعبيرات الوجه أو الfacial expressions. المهارة رقم 4 في الnon verbal communication هي إيماءات الرأس أو الhead movements، ودي تكملة أو امتداد طبيعي لموضوع تعابير الوجه اللي احنا كنا لسه بنتكلم عليه. إيماءات الرأس أو الhead movement بتبقى مرتبطة أحيانا بالكالتشر أو الثقافة، بمعنى زي ما احنا عارفين مثلا لو انت في الهند فهتلاقي الناس بتعمل كده، دي ممكن عند أي حد أوروبي معناها لأ، ولكن في الهند دي معناها أيوه. ممكن ألاقي حد بيضحك ولكن دي حقيقة. أنا اشتغلت مع هنود، فلمّا باجي أتكلم معاه وباقول له you okay you agree say yeah yeah. طب أنت بتقصد أيوه والّا بتقصد لأ؟ ولكن هي دي الطبيعة، فلازم تخلّي بالك إن أو تقرا تعبيرات الوجه أو إيماءات الرأس على حسب ثقافة اللي قدامك، وزي ما إحنا قُلنا قبل كده في الحلقة السابقة لو أنت ترجع لها، موضوع معرفتك بالسندر دي نقطة مهمة جدًا وهنتكلم عليها، ولكن خلّينا إن إحنا نركّز دلوقتي في موضوع الhead movement أو الإيماءات. لو أنت في اجتماع مثلًا أو أنت بتتكلم مع حد و لقيت إن أنت مهتم بالكلام ده أو العين عليك وأنت مهتم بالكلام ده، فأنت ممكن توصّل رسالة بسيطة من غير ما تتكلم إن أنت فعلًا مهتم، فبالتالي إن أنت ممكن تهز راسك بالموافقة، إن أنت دي حاجة أنت راضي عنها. ولكن زي ما قُلت خلّي بالك من ثقافة اللي قدّامك، إن أنتم الاتنين فاهمين ثقافة بعض وهو عارف إن المعنى ده هيوصل له صحيح، أو العكس صحيح. لو أنت بتتكلم في موضوع وشايف إن اللي قدّامك مش عاجبهم الكلام أو الناس بتهز راسها بالرفض أو إن هم بالامتعاض، إن هم مش عاجبهم الكلام اللي أنت بتقوله، فبالتالي الحاجات دي ممكن تقراها وبتبتدي تعدّل من الموضوع بتاعك أو تعدّل من الكلام بتاعك بحيث يبقى في رَد فعل إيجابي. فالhead movements مهمة، إيماءات الرأس مهمة، ممكن تدّيك رسايل مباشرة اللي قدّامك موافق وراضي عن الكلام اللي أنت بتقوله أو رافض للكلام ده تمامًا، والعكس صحيح، إن أنت ممكن بيه توصّل رسالة للي قدّامك إن أنت فعلًا موافق على الكلام ده أو أنت رافض الكلام ده، ولكن خلّي بالك ده بيعتمد على ثقافة اللي قدّامك، وخلّي بالك لو أنت بتتعامل مع حد خصوصًا هندي دي معناها أيوه. المهارة رقم 5 في الnon verbal communication هي مهارات الhand gestures أو حركات اليد. حركات اليد ممكن برضه تخلّيك تقرا بطريقة مباشرة اللي قدّامك سواء قلقان، سواء خايف، سواء مبسوط. بمعنى خلّينا ندّي مثال بسيط، لو لقيت واحد إيديه بيترعش، ده غالبًا معناه إن هو قلقان، لإن دي عنده أدرينالين زيادة في جسمه، وده غالبًا بيتفرز في حالة الfight or flight أو في مرحلة أو في لمّا يكون حد حاسس بإن هو قلقان أوي أو مضطرب، فبالتالي الأدرينالين بيتفرز كجزء من حاجة اسمها الsympathetic response، وده رَد فعل جسم، فبالتالي الأدرينالين ممكن يسبب حتّة رعشة الإيدين دي. فلو حد بتكلمه أو مثلًا بتشتبك معاه في حوار جاد ولقيت إن هو إيديه بتترعش، فده غالبًا حد قلقان أو خايف منّك أو ممكن يكون حد بيكدب عليك، لإن هو بيحاول يغطي الكدب بتاعه، فبالتالي ده بيزوّد نسبة الأدرينالين وبيزوّد نسبة قلقه، فبالتالي ممكن يبان في رعشة إيديه. ممكن كمان الإيدين تستعملها إن أنت توصّل رسالة، يعني لو أنت عايز مثلًا توصّل رقم زي ما أنا عملت، فأنت ممكن تقول رقم 5. لو أنت في حد بعيد عنّك أو حد في الشغل ومثلًا بيطلب منّك زي order أو بيقول لك الطلبية فيها كام، فأنت بتقول له مثلًا 55، فأنت ممكن توصّل بيها رسايل مباشرة عن طريق الhand gesture. ممكن كمان تقرا اللي قدّامك، ممكن كمان تستعملها بالإيجاب أو الرفض، ممكن توصّل بيها رسايل إن أنت تقول لحد تعالَ أو أنت تقول لحد روح أو تقول لحد لأ أو تقول لحد أوكي. وكمان زي ما أنا قُلت وزي ما أنا باكرّر، لازم تكون قاري الculture أو ثقافة اللي قدّامك، إن الكلمة دي زي ما أنت فاهمها أو الإشارة دي زي ما أنت فاهمها هتوصل له بنفس المعنى، عشان ما يحصلش في اشتباك وإن أنت تحاول توصّل معنى، ولكن في ثقافته الإشارة دي ليها معنى تاني مختلف وممكن يكون ليها معنى مؤذي كمان. فخلّي بالك إن دايمًا لمّا تيجي توصّل إشارة وتوصّل إيماءة بالإيد، لازم تكون الكلمة اللي أنت بتحاول توصّلها أو الإشارة اللي أنت بتحاول توصّلها
ليها نفس المعنى او ليها نفس الفهم للي قدامك، وان انتوا الاتنين فاهمين نفس الثقافه، واللي انتوا الاتنين ليكم نفس الخلفيه او الكالتشر باك جراوند. فبالتالي الكلمه دي او الاشاره دي زي ما هي ليها نفس المعنى عندك، هي ليها نفس المعنى عند المستقبل او اللي انت هتوصل له الرساله. خلاص، فخلي بالك دايما الهاند جيستشر مهمه. ودي كانت المهاره رقم 5. المهارة رقم 6 من مهارات النون فيربال كوميونيكيشن هي البادي بوستشر أو وضعية الجسم. ودي مهارة خطيرة جدا، أنا بعتبرها من أهم المهارات أو المهارة رقم 2 من حيث تأثيرها على اللي قدامك بعد الفيشل اكسبريشن. البادي بوستشر مش بس بيوصل رسالة، لا كمان بيخليك إن أنت تقرأ اللي قدامك، تقرأ حالته النفسية وكمان تقرأ شخصيته. وخلينا أديك كم مثال. لو في حد عايز توصل له رسالة ان انت مثلا، او حد انت شايفه قدامك وعايز تقرا حالته النفسية، لو الحد ده مثلا قاعد وعامل كده، ده غالبا حد عنده مشكلة او حد مكتئب من حاجة. لو حد حاطط ايده على بقه او بيتاوب، ده حد غالبا حاسس بالملل او مش عاجبه الكلام اللي قدامه. لو حد عامل كده وسرحان مثلا، ده غالبا حد مش مهتم بالكلام اللي انت بتقوله وبيفكر في موضوع تاني. وعلى النقيض، لو انت بتكلم مع حد او حد بيوصل لك رسالة وانت الريسيفر، وفي حد قاعد كده، ده غالبا حد واثق في كلامه وشخصيته قوية، وهو بيحاول يوصل الكلام من منظوره هو. ولكن لو حد بيقرب منك مثلا وبيكلمك بالطريقة دي، او حد مثلا شخصيته او البادي بوستشر بتاعه لقدام، ده حد بيحاول يتواصل معاك او بيحاول يفرض رأيه عليك. فالبادي بوستشر مش بس بيمكنك ان انت توصل رسالة، لا بيمكنك ان انت تقرا شخصية اللي قدامك، وكمان تقرا حالته النفسية او حالته العاطفية. فالبادي بوستشر مهم جدا. البادي بوستشر من ضمن الحاجات اللي بتسيب امبريشن على اللي قدامك في اول 10 ثواني. لو حد البادي بوستشر بتاعه ان هو جسمه كله مفرود وجسمه كله متجه في اتجاه واحد ومشدود، ده غالبا حد واثق من نفسه وحد عنده كبرياء. وما تحاولش ان انت تقلل من شخصيته او تقلل من وضعه. حد لازم تديله برستيجه في التعامل معاه. وحد ممكن يكون شخصيته قوية، وممكن كمان يكون اجريسيف في بعض الاحيان لو انت تعديت حدودك معاه. على العكس صحيح، ان لو حد مثلا كتافه قدام، حد وشه او البادي بوشر بتاعه كله منحني لتحت، ده غالبا حد ما عندهوش الكبرياء ده. حد عنده لو ستيم، او يعني ما عندوش النظرة المتعالية في نفسه. ممكن يكون حد سهل السيطرة عليه، او حد easy to manipulate، حد سهل ان انت توجهه زي ما انت عايز. وده هيفرق معاك لو انت بتتعامل مع مدير، لو انت بتتعامل مع عميل في الشركة، او لو حد انت بتتعامل معاه في مجال شغلك. فبالتالي الكيوز دي او الاشارات دي في البادي بوستشرز مهمه جدا، ان انت تقرا بيها شخصيه اللي قدامك، تقرا بيه الحاله المزاجيه، تقرا بيه الحاله العاطفيه اللي قدامك. ومش بس كده، ان انت توصل كمان رسائل اللي قدامك عن طريق البادي بوستشر زي ما انا قلت، الطريقه اللي انت قاعد بيها او الطريقه اللي انت بتمشي بيها والبادي بوستشر بتاعك. فدايما خلي بالك من البادي بوستشر او وضعيه الجسم الخاصه بيك وانت بتتعامل مع اللي قدامك، لان دي ليها تاثير مباشر على اللي قدامك، وبتوصل رسائل مباشره للي قدامك عن شخصيتك وعن حالتك المزاجيه وعن حالتك العاطفيه كمان. فالمهاره رقم 6 هي مهاره خطيره جدا، وهي مهاره وضعيه الجسم او البادي بوستشر. المهارة رقم 7 من النون فيربال كوميونيكيشن هي مهارة الفيزيكال ديستانس أو المسافة بينك وبين الشخص اللي قدامك اللي أنت بتتعامل معاه. والمهارة دي تحديدا مرتبطة ارتباط وثيق بموضوع الثقافة والبلد اللي أنت موجود فيها. وخلينا أديك مثال واتنين. خلينا نبتدي مثلا بإنجلترا هنا. المسافة ما بين الشخص والتاني حوالي 18 بوصة، يعني مسافة مش قليلة قوي. لو انت قربت من حد قوي وانت اتكلمت معاه، فانت دخلت في حاجة اسمها البيرسونال سبيس، في المساحة الشخصية بتاعته.
وده بيعتبره نوع إن أنت حد عدواني، إن أنت حد بتحاول إن أنت تاخد من مساحته الشخصية، وده بتبقى حاجة مش ظريفة، وده بيترجم إن أنت شخص ما بتعرفش تتعامل، وكمان شخص ما عندكش ذوق، مع إن أنت ممكن تكون شخص حبوب جدًا، شخص ودود جدًا، ولكن هي الثقافة بتاعته بتفرض عليه كده. فده بالنسبة لأوروبا. بالنسبة لغرب أوروبا نفس الكلام، إن موضوع الphysical distance أو المسافة بينك وبين اللي قدامك هي مسافة بعيدة شوية، على عكس لو رُحنا دول الmiddle east، دول الشرق الأوسط ودول أمريكا الجنوبية كمان، إن المسافة ال18 بوصة دي بتقرّب شوية، إن الناس ما عندهاش مشكلة إن هي تتكلم وتتعامل مع بعض وهي على مسافة 10 سنتي مثلًا، وفي أحضان وفي الكلام ده كله. الكلام ده مش موجود في غرب أوروبا، الكلام ده مش موجود هنا في إنجلترا. فالمسافة المادية مرتبطة ارتباط وثيق بموضوع الثقافة بتاعة الناس اللي أنت بتتعامل معاها، وثقافة البلد اللي أنت موجود فيها. فدي نقطة تخلّي بالك جدًا فيها وأنت بتتعامل مع اللي قدّامك، خصوصًا الناس اللي بتسافر دول تانية، أو الناس اللي جاية من ثقافة معيّنة، من بلد عربي، من مصر، من دول عربية، وبتسافر أوروبا وبتتعامل مع الناس، أو بتشتغل مع ناس كتير من جنسيات مختلفة. فلازم تخلّي بالك إن المسافة دي تكون مرتبطة بثقافة اللي قدّامك، وده تاني مش هييجي غير لمّا تكون فاهم اللي قدّامك وفاهم ثقافته وفاهم الحضارة اللي هو جاي منها. يا ترى أنت ممكن تتكلم معاه وأنت مقرّب منه بمسافة معيّنة، والّا دايمًا تخلّي بالك من المسافة دي إن هي تكون بعيدة؟ كمان بيرتبط بيها موضوع اللمس، إن أنت في حد في ثقافة، أو في حد بتتعامل معاه من ثقافة معيّنة، ما عندوش مشكلة إن أنت تتكلم معاه وأنت حاطط إيدك على كتفه، ولكن في بلاد تانية لو أنت عملت حاجة زي كده زي إنجلترا مثلًا، وأنا شغال في شركة وباتكلم مع واحدة وحطيت إيدي على كتفها مثلًا أو لمستها، ده يعتبر نوع من التحرُّش، وممكن تترفض، وممكن تطلب لك البوليس عشان حاجة زي كده. فلازم تخلّي بالك إن موضوع الphysical distance موضوع مهم جدًا، ممكن يتّرجم كنوع من الحميمية، ولكن في نفس الوقت ممكن يتّرجم كنوع من العدوانية، لو أنت ما خدتش بالك من ثقافة اللي قدّامك، وفهمت كويس الحضارة اللي جاي منها الشخص اللي أنت بتتعامل معاه، وإزاي تقدر توصّل له الرسالة دي إن أنت شخص لطيف، شخص حبّوب، أو أنت شخص عدواني وبتحاول تاخد من المساحة الشخصية اللي هو محددها لنفسه. فالمهارة رقم 7 هي مهارة خطيرة جدًا، ممكن تسبب لك مشاكل لو أنت مش فاهم الشخص اللي أنت بتتعامل معاه، وممكن تحل لك مشاكل كتير لو أنت فاهم ثقافة اللي قدامك. فالمهارة رقم 7 هي مهارة مهمة جدًا، وهي الphysical distance أو المسافة المادية بينك وبين الشخص اللي أنت بتتعامل معاه. وفي نهاية الحلقة أحب أشدد على أهمية الnon verbal communication أو التواصل الغير لفظي. التواصل الغير لفظي أو الnon verbal communication مش بس بيسهل لك التعامل مع اللي قدامك، لأ بيسهل لك كمان إن أنت تقرا الحالة المزاجية للشخص اللي قدامك، تقرا الحالة العاطفية للشخص اللي قدامك، تقرا شخصية الشخص اللي قدامك، وده بيساعدك إن أنت تعمل business ناجح، وإن أنت توصّل رسايل مباشرة، وإن أنت تحل مشاكل كتيرة قبل حتى ما تحصل، لأن أنت عارف الشخص اللي هتتعامل معاه إيه حالته المزاجية وإيه شخصيته وإيه حالته العاطفية. فبالتالي إن أنت بتبتدي تعمل adaptation، أو إن أنت بتوجّه أو بتغيّر من نوع الرسايل اللي أنت بتوصّلها له بحيث تتناسب مع الشخصية أو مع الحالة المزاجية أو الحالة العاطفية اللي أنت قريتها عن طريق الnon verbal communication. لو عندك أي سؤال أو عندِك أي سؤال أو تعليق عن الnon verbal communication وموضوع حلقة النهارده، أو عن الدورة المصغرة اللي أنا ابتديتها النهارده، سيبي التعليق تحت الفيديو. كمان تابعني أو تابعيني على مواقع السوشيال ميديا اللي هتلاقي اللينكات بتاعتها تحت الفيديو في الوصف. وما تنساش تتفرج على الحلقات اللي فاتت عشان توضح لك أكتر اللي احنا اتكلمنا فيه النهارده، وتتابع الحلقات الجاية، وده عن طريق الاشتراك وتفعيل الجرس. ودايما خلينا على تواصل، ويلا حياة مع أيمن آدم.